معنا الممثل سليمان ابو درغام. Hi، كيفك؟ Bonsoir، كيفكم؟ شو هال event الحلوة هيدي؟ اذا ما في قديم ما في جديد، دائما بده يكون في اساس، هذا الاساس اللي بيعطي من قلبه، اللي بيعلم، هذا الاساس اللي بيمهد لك الطريق، اللي بيفتح الطريق. عن جد فعلا اذا ما في قديم ما في جديد، نحن بنكبر بالعمالقه كلهم يعني. نعم. بنتعلم منهم دائما، وان شاء الله هيك الله يعطينا الايام الحلوة، واهم شيء عم علينا السلام والمحبة. نعم. شو جديدك؟ صراحة شاركت بنقطة انتهى، مسلسل نقطة انتهى بدور تاني كتير حلو على MTV انعرض برمضان، وعندي مسلسل ان شاء الله كمان دور كتير جميل اسمه البيت الملعون، انتاج Eagle Films، استاذ جمال سلمان، هيدا ان شاء الله حينزل قريبا كمان هيك. وكمان في غنية هيك عم اشتغل عليها بلحنها، كوني لحن كوني كمان. كوني عازف موسيقى يعني. Okay، good، اتمنى لك توفيق. شكرا. Thank شكرا. you. كلكم ذوق، الله يوفقك. ميرسي.